إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم AOB ماروك، ومرحبا بكم في القناة الأخت ديالها AOB كندا. اليوم ندير فيديو خفيف ظريف سريع، يعني غير واحد 10 دقائق ولا ربع ساعة دو بوز. غنحاول ندير فيها واحد، كنت وعدتكم إلا عقلتو شحال هادي غادي نوريكم واحد لو سيت مزيان بزاف، انك غتعرف على جميع لي زونيفرسيتي، لي زيكول، لي زانستيتو، لي كوليج كندا كامله، وغتعرف على لو سيستيم ديالهم كل واحد وكيفاش داير. وغيخليك هاد لو سيت هذا الا سكانيتي لهم لي دوكيمون ديالك راه يقدروا يديروا لك اون ايكيفالونس استيمي، يعني الدبلوم ديالك نتايا ماشي ليكيفالون ديالو، يعني بارابور au système scolaire il est situé par rapport à quel diplôme. ok, il y a pas une équivalence، هما غير كيسميوها étude comparative. في كيبيك مثلا كيعطوك واحد الورقه سميتها avis d'études comparatives ديال les études faites à l'extérieur du Québec. دونك هاد لو سيت هذا بالزربه باش من نشدكمش بزاف، وهذا le centre d'information canadien sur les diplômes internationaux. Donc le centre d'information canadien sur les diplômes internationaux CICDE.ca. انتم كيف كتشوفوا هنايا هذا هو لو سيت. انا نوريكم غير جوج ولا ثلاثه ديال لي روبريك اللي مزيانين، وانتم قد دخلوا راه تكتشفوا فيه شي حوايج كثيره مهمه بزاف. هذا لو سيت هذا راه كاين بالفرنسيه وكاين بغيتي انجليزيه تكليكي على انجليش هنايا، وغادي يولي لو سيت كامل غادي يولي عندك بلون دي كنديان انفورميشن سنتر فور انترناشونال كريديتي لوس. اوكي، غتكتشفوا فيه شي حوايج فريمون مهمه بزاف. انا كيبان لي هذا احسن من خلال المعلومات المتواضعه اللي كنعرف. هذا لو سيت هذا من احسن المواقع اللي كيعطيك اي معلومه بغيتيها، خاصه في التعليم. مثلا نمشيو لي ليان رابيد، بغيتي مثلا قبل من هذه نوريكم حاجه اخرى. نمشيو ليدوكاسيون وتعرف واحد نظره عامه على لونسينمون في كندا. اوكي، لو سيستيم ايدوكاتيف كندا. كتجي هنا كتكليكي على ايدوكاسيون وكتختار ان ابيرسو دو ليدوكاسيون او كندا. هنا كيعطيك لي مينيستير ريسبونسابل ديال ليدوكاسيون او كندا. اوكي، لو سيستيم دونسينمون بريمير و سكوندير ديتاي ديالو. مثلا كليكيو على هنايا اوبتي بلوس دون رونسينمون، دابا كنشوفوا على لي مينيستير وكتلقى مثلا نمشيو للكيبيك. ها كيبيك كنكليكيو عليها كيقول لك المينيستير دو ليدوكاسيون، هذه هي المينيستير اللي مكلفه بلونسينمون وحدها. لو سيت انترنت، لي ريفيرونس تليفون، اليوتيوب، الصفحه ديال الفيسبوك، تويتر، لادريس ديالهم، والوزيره ديليغي ديال ليدوكاسيون. هذه سميتها هذه ديليغي اللي خاصه سميتها بالمينيستير دو ليدوكاسيون اي دونسيونمون سوبيريور دو كيبيك، كتسمى مينيستر ديليغي. وكاين المينيستر اللي هو ديال جميع القطاعات ديال المينيستير دو ليدوكاسيون اللي هو جون فرانسوا روبرش، اللي كينتمي لحزب لاكاك العنصري. اوكي، نمشيو ساسكاتشوان، كليكيو على هنايا. دونك مينيستير دو ليدوكاسيون ديال ساسكاتشوان، ها لو سيت ديالهم، لادريس ديالهم، الايميل ديالهم، راه كتصيفطهم راه غيجاوبوك. هنا كاين داك الطرابو ديالهم، لو مينيستر شنو سميتو الى اخره. غنمشيو مثلا نوفو برانسويك ان بي. ها يا سيدي نوفو برانسويك في كندا، كيعطيك حتى في الخريطه فين كاين. اوكي، في كندا اتلانتيك. اشنو سميتها هي؟ سميتها مينيستير دو ليدوكاسيون اي دو ديفلوبمون دو لا بتيت انفونس دي نوفو برانسويك. لو سيت ديالهم الى اخره. ما علينا. اونتاريو مثلا
غتلقاو حتى هي عندها سميه اخرى، مينيستير دو ليديكاسيون دو لونتاريو. كولومبي بريطانيك، بريتيش كولومبيا، هاي مينيستير دو ليديكاسيون. غنمشيو مثلا مانيتوبا، سميتها مينيستير دو ليديكاسيون اي فورماسيون دو مانيتوبا. نمشيو سميتها البرتا، هي هنايا مينيستير دو ليديكاسيون الى اخره. دونك كتكليكي على كل واحد كتعرف معلومه على المينيستير. بغيتي تعرف مثلا معلومات على لونسينمون، سيستيم دونسينمون ديالهم، كتكليكي على هذه وكيعطيك بحال مثلا كنعاود نكليكيو عليها وكيعطيك في اي بلاصه لو سيستيم ديالهم كي داير. اوكي، اي بلاصه لو سيستيم. مثلا غنمشيو لكيبيك، فوالا كيبيك، وكتكليكي على شنو بغيتي هنا المعلومات اللي كنتي باغي. اوكي طيب، يعني كاع تكليكي على السيت ديال المينيستير وكيعطيك بليس دو ديتاي. ما علينا. اوكي، مثلا نعطيكم مثال. غنجيو غادي نكليكيو على هذيك. مثلا بغينا نكليكيو نشوفو البرتا شي ايماج ديالها. هاي دابا البرتا هي كاينه نفس السيستيم اللي كاين في البرتا، بريتيش كولومبيا، كولوم بريطانيك، مانيتوبا، نوفو برنسويك، نوفيل ايكوس، ياكن، اونتاريو، نيفيت، بداو كيمشيو ليا السميات. ياكن نور ويست تيريتوريز، هادو نيو لاند، نيو فاوند لاندز اند لابرادور، هادو كلهم عندهم نفس السيستم. نرجع لكم واحد ليماج كانت عندي هنايا في الاول اللي غادي نحاول نكبرها واحد شويه. فوالا مثلا بحال دابا كيباك كيقول لك عندك بري سكولير، البريمير والسكوندير. دونك 11 عام، يعني 6 سنين في بريمير و5 سنين، هاي 1 2 3 4 5 و5 سنين سكوندير. كتكمل سكوندير تقدر دير دي او بي وتعاود تزيد اي اس بي. اوكي، وداك 3 سنين تكنيك وعامين بري يونيفرسيتير و صغير عام. الباكالوريا كدير ما بين 3 سنين و 4 سنين، ميتريز ما بين عام ونص وعامين، دكتوراه 3 زون و بلوس. كتجي لعند هادو كتلقاهم مزيدين عام على كيبيك بريمير و سكوندير و كوليجيال. ما عندهمش هما دو اي بي، ما عندهمش او سي. دونك عندهم دوطخ فورماسيون بحال دابا برونتيساج، فورماسيون تكنيك اي بروفيسيونيل فيها من عام حتى 4 سنين، ديبلوم ديت كوليجيال، باكالوريا، ميتريز الى اخره. دونك هنا كتلقى بزاف ديال المعلومات. نعطيكم واحد الملاحظه اخرى. بغيتي مثلا تعرف تمشي بالضبط شي بروفانس بغيتيها، غتمشي لهنايا trouver la réponse à vos questions. غتقول كيقول هنايا فين بغيتي تسكن، او souhaitez-vous vous établir. غتقول لهم مثلا راني في كندا. dans quelle province au territoire du Canada، فين بغيتي في كندا. الناس دابا الطلبه اللي ولاو كيعجبهم سميتها نوفو برونسويك، كليكو على نوفو برونسويك مثلا اللي فيها حتى هي فرنسيه وانجليزيه. كيقول لك سويتيفو برينسيبالمون étudier او travailler. حنا دابا كنهضروا غير على لي زيتود، يمكن لكم من بعد ترجعوا وديروا سيمولاسيون ديال étudier. ديال كال تيب ديتابليسمون بغيتي تمشي ليها، يا اما établissement بوست سكوندير ولا لونيفرسيتي ولا كوليج بوبليك ولا كوليج بروفيسيونيل ولا école de langue، établissement فيها primaire secondaire، formation à distance. établissement post secondaire ما معناه يا اما كوليج يا اما لونيفرسيتي. دونك نمشيو مثلا كوليج بروفيسيونيل كيسولونا عليه الناس. هنا كيسولك واش نتايا سيتويان كنديان ولا مقيم دائم، غتقول ليه لا سيدي. كيقول لك اش من بلا اختفاء الدبلوم ديالك. اوكي، غتقول لي مارويكوس، موراكو، ماروك. فينا ماروك فوالا. كتقول ليه سير قلب لي الله يرحم والدي. غنمشي نقلب لك على لافورماسيون اللي بغيتيها على هذيك لا بروفانس اللي انت بغيتي تمشي ليها، هو لقاها لك.
بون كليكيو على هذا. دونك حنا قلبنا على نوفو برانسويك اللي كاينه هنا. هاي نوفو برانسويك، هادي نوفو برانسويك هي هادي. اوكي هادي هي نوفو برانسويك. هادي نوفيل إيكوس، نوفا سكوشيا. هادي برانس إدوار ايلاند، إيل دو برانس إدوار. اوكي والفوق منها كاينه لابغادور، لي تيرنوف اي لابغادور، جبال لابغادور. دابا حنا عزلنا ليه كولاج دو كارير بريفي اي ايكول دو فورماسيون تكنيك اي بروفيسيونيل، حيت حنا في الاول داكشي طلبنا منه. اوكي دونك كيعطيك هنايا سميتها السميه ديال ليطابليسمون، واش مدينه كاينه فيها. خلاص راه حنا عارفينه في بروفانس، حيت يمكن لك ترجع هنا وتقول لي بغيت نقلب على هادو في مثلا نوفو برونسويك، كيبيك، مثلا اونتاريو. فين اونتاريو؟ تلقى وحده. اوكي غتقول لي بغيت ايطابليسمون ريكوني ولا اوتوريزي او فرير سيتان ديبلوم ديتود الى اخره. مو حنا ديك الساعه غادي نقولوا ليه واش بغيناهم بجوج بوبليك اي بريفي، وغادي نكليكيو على، يمكن لكم تكليكيو على دوطخ شوز اختار منها واش بالونجلي ولا فرونسي. المهم انا غادي نوريكم غير ان في كونديكتور، وانتم تبقاو تقلبوا راه غادي تلقاو داكشي اللي بغيتو. مثلا هو عطاك دابا في اونتاريو، حنا في اونتاريو. اوكي لا فيل اوتاوا، نيو لي سكيرد، وانت غادي. اوكي وانت غادي في اللي بغيتها كتكليكي عليها. فهمتي هذا كله اونتاريو، عطاك بزاف هادشي. بون حنا غنحيدو هذا باش نسهلو لنا التقلاب. نحيدو اونتاريو، نحيدو كيبيك، ونقول ليه عفاك سير قلب لينا. بون دابا عطانا 42 ريزولتا، غنمشيو نقلبو عليهم. مثلا غنشوفو شي كولاج، غادي نمشيو نختارو اللغه باش غالبا غادي يبغي الفرنسيه. نقلبو على لا لونغ بريفي كلاسيفيكاسيون لونغ. فوالا نكليكو هنا نقولو حنا بغينا غير فرنسا. اوكي نقولو ليه ريشيرشي. الا بغيتي بالونجلي غادي تختار غير لونجلي، بغيتي اونجلي او فرونسي غتكليك على اونجلي فرونسي. هنا عطانا 12 ديال مثلا هنا سونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل. اوكي كاين في نورث تيتاغوتش، كليكيو عليه مثلا. هاهو كليكيو عليه. كاين ايكول دو كوافور، كاين عطانا بالسربه. دونك هاد سونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل عطاك لادريس ديالو، عطاك لي لونغ و لي زانفورماسيون ديال لي بروغرام تكليكي عليهم هنايا. بغيتي بلوس لانفورماسيون غادي تتصل بهم ولا تدخل الموقع ديالهم اللي غتلقى فيه بزاف ديال سميتها ديال المعلومات. هادو غير دي رونسينمون جينيرال. اوكي دونك شنو اخر عاوتاني، هادي غير الطريقه اللي كنوريكم باش تقلبوا على لي زيكول. اوكي واحد القضيه بغيت نقول لكم قبيله، بالنسبه بغيتي تعرف شنو هو ليكيفالون ديال الدبلوم ديالك. دونك ايفالوي ان دبلوم ديليفري ا ليكستيريور دو كندا. هنا كتقول ليه مثلا هادشي كنقولوا ليه حنا نقيدوا ليه زعما البلاد اللي حنا اللي انت باغي فيها بلاتي. مثلا غنقولوا حنايا
كنا في الدبلوم عندك في اي دوله هنايا فهمتيني. مثلا غادي نختاروا موزمبيق مثلا وشيرشي كلشي هنايا موجود، كلشي إدوكاسيون كندا، أورينتاسيون سور ليفالياسيون دانتيك، كلشي راه اللي بغيتو غادي تلقاو في هاد لو سيت رائع فريمون غزال. اوكي كتهبط كاع لتحت الا تلفتي إدوكاسيون لي بروفانس اي تيريتوار ابيرسو ايفالوي ان ديبلوم ديتود إيتيديو كندا ترافايو كندا، المهم بزاف ديال الحوايج. هاد موزمبيق ما عرف فيهاش كاع. هاد التويتر ديالو غنرجعو لهنايا، هادشي التكوانسه لي هنا مشى لموزمبيق ويتلف. غنديرو ليه المغرب ولا الويفي هذا، لا الويفي مزيان ستابل. نديرو ليه ماروك فوالا، ونقول ليه الله يرحم والدين سير قلب. سميتها واحد بلاتي هنا هنا كيعطيك واحد لو شيما كيفاش كيدير لك ليفالواسيون ديالك، كيفاش توجد الوريقات ديالك باش تلقى ليكيب المقابل ديالها عندهم في كندا. هنا كيقول لك اول حاجه ريسيفوار لي دوكيمون كاملين خصك تسكانيهم وتصيفطهم ليهم، ومن بعد كيوصلك واحد لاكيوزي د ريسيبسيون. الثانيه كيجي يكونفيرم لو ستاتيو ديتابليسمون دونسينمون دي بروغرام ديتود اللي نتا صيفطتي ليهم. اوثنتيفيي لي دوكيمون، كومباري لي ديبلوم ديتود ديال اللي في المغرب مثلا مع اللي في كندا. هنا كيعطيك ريزولطا ديال ليفالياسيون لي كومباراتيف اللي داروا، ما كيكومونيكيو ليك لو ريزولطا موبيليتي داكشي الخدمه الى اخره. انا كيعجبني هذا لو سيت هذا صراحه، مخير بزاف. طلعوا الفوق ليان رابيد او التحت تلقاو فيغ دي زيتيد او كندا، ترافايو كندا، ايميغرو كندا، فين واحد ريبرتوار اللي هضرت لكم عليه قبيله ديال ليزيتابليسمون، لي بروفي ديال لي بروفيسيون الى اخره. المهم نتمنى ان هذا لو سيت هذا يعجبكم، خدموا فيه واكتشفوا فيه، راه فيه بزاف د الحوايج. بغيت نشرح لكم بزاف ديال الحوايج هنايا، ولكن مالوغوزمون جي با اسي دو طون. كنشكركم على المشاهده، نتمنى هذا الفيديو هذا يكون غتستافدوا منه. شكرا على المشاهده، السلام عليكم ورحمه الله تعالى